السلام عليكم. اياد سلام. لا بل فلور سلام. لافا سلام. بون راكي لي موديل في الكارسون. بونجور رانا قراو لي في 12 الزهرة تاعك حبيبة. بون عندنا هاد الموديل تاع شامبيون فيه من 2 حتى ل 16 حتى ل 12 حتى ل 16 حتى ل 16 عام. على الشورت تاعها هكا شي ستيل شباب كيما تاع الكبار هكا بالجيب هنايا. التيشي تاعه ما شاء الله شباب بزاف هكا. ها هو البول تاعه هذا داير 140 فيه من عامين حتى ل 16 عام حتى ل 16. سلامك ام مريم. وي بيان سور كاين جديد. حمودي تا جديد لا تجي روطار بيان سور ما تلحق على والو. ارواح دروك غادي تلحق على كل شيء. ربي يبارك لكم. ام نصر يسلمك حبيبه. بون هذا فيه لا كولور هكا روج فيه البلون هكا البلون وفيه بالبلو نوي. هذا دار 140,000 140. فيه هكا موتيف تاع شامبيون تاع ديسكواد ما فيهش الصغير فيه الكبير. هذا فيه من 2 شامبيون فيه من 2 حتى ل 16. وهذا ديسكواد هذا فيه من لاج صغير شحال 8 هذا فيه من 8 حتى ل 16. الموتيف الزوج من 8 حتى ل 16 سي بون. ها فوالا شوفوا هناك شباب ستيل تاعه شباب بزاف والتيشي روعه كوطون تاعه شباب. ها فوالا هكا الشورت هذا داير 140,000. هذا الموتيف فيه الكري وفيه الروج وفيه البلون فيه البلو نوي. ها فوالا وفيه بلو نوي. هذا فيه من 8 حتى ل 16 وهذا موتيف فيه من 2 حتى ل 16. عندنا هذا خديجه روحي تشوفي حلي لي هذا. عندنا هذا فيه من 4 حتى ل 12 حلي لي ها ولا البول تاعها هكا. حلي لي السروال. هذا 4 6 8 10 12 دار 270. هذا اللي حوستو عليه راه عاود دخل. ها هو البونطالون تاعه هذا ديجا كملنا وراه دخل فيه دي موتيف واحد اخرين. ها هو البونطالون تاعه وريني شوفي. ها ولا التيشيرت زيدي هذا موتيف غير هو. هذا غير هو بدلي لي موتيف واحد اخر. جيبي لي النوار كاين كيفاه في النوار. لا جيبي لي غير هذاك اللي كيفاه النوار. اللهم القد. ها ولا في النوار ثاني. ها ايه صح. ها هو البونطالون. جيبي لي موتيف واحد اخر. كاين لي موتيف راه عندها. هو راه عندك لي موتيف. لا هذا غير هو. ايه صح هو هذا موتيف واحد اخر. انا لي مانيش نشوف. صرحي لي تشوفي هكا. كاين هذا في الموتيف هذا اوف وايت. ها ولا وهاي الجيلي تاعها هنا تتبدل اوف وايت. لا زيدي كاين موتيف واحد اخر تاع كاين موتيف هذا كيقولوا له هذا مونكلير هذا. كاين هذا الموتيف تانيك. جيلي لي زاشالم رانا في لي زاشالم واهم بين رومبا تاع المرشد رومبا تاع لي زاشالم. هذا دار 270 لونسامبل كيما الاول اللي دخل 270. هذا كاين في المونكلير وكاين في الاوف وايت وكاين في الجيفونشي. هذا دار 270. هذا 3 بياس 270 فيه 4 6 8 10 12. هكا نوريكم لي روب تاع لي في. راح تدخل لي بونطالون ثاني دوك نوريهم لكم. هادو فيهم من 8 حتى ل 16. فوالا هكا جايين 3 دي.
هادو داروا 120,000 فيهم من 8 ans حتى ل 16 ans لي روب هكا. فيهم بلو نوي، فيهم الكري، هاولا الكري هكا. اسكو دي بولي فتوها؟ لا حبيبانا. وين المحل؟ في مغازا اوكي في لي زاشالا. رانا في بحران في لي زاشالا بين الرومبا تاع المرشد والرومبا تاع لي زاشالا طريق ال 11 و 51. هذه دارت 120,000 قلت لكم فيها من 8 ans حتى ل 16 ans. ها هي لي كولور اللي فيها، هادو هما لي كولور اللي فيها درت 120,000. عندنا ثاني هذه الموتيف زاوج، عندنا هذه تاع 70,000 70. هذه فيها من 8 ans حتى ل 12 ans. هذا درت 290 شي هكا. هذا اونصامبل تاع عيد راه فيه ماكسيموم 10 ans. وكاين هذا 310,000 بيه بالساكادو. هذا بيه بالساكادو تاعه هكا. عندنا هادو داروا 70 فيهم حتى ل 35، داروا 70,000 فيهم 3 كولور. الاديداس تاع سبيدرمان، شوفي هذه الاديداس تشعل هنا الداخل منه الداخل هكا. هايلا ماشي كي تعبسوا عليها منا، ماشي منا هكا، لا جايه الداخل كي يعبسوا في القدم تاعهم الداخل تشعلدو هكا. هذه دارت 140 فيها لي بوانتور من 28 حتى ل 35. فيها البلو هكا وفيها نوار هكا. هايلا هكا تشعل هنايا هكا الداخل. هذه دارت 140. لي بول تاع 40,000 هما هذا اللي حطيناه لكم. هاولا هذا فيه لا شويه كبير. هادو داروا 40,000. هاولا يجي مع الجون، يجي معاه البلو ويجي معاه الكري، كاع ينجموا يتماريو معهم. راه كاين لي بونطالون. عندنا البالغين دارت 70 بالغين اسبانيول 70 فيها لي بوانتور راهم مخلطين فيها جوسكا 35 حتى ل 35. هايلا هذه ثاني هايلا هذه راهي ديسپونيبل. عاود دخلت هذا الموديل الاول سي بون هكا. هذه دارت 70,000 فيها لا فام ثاني دوك تدخل ونوريها لكم. كاين هذه تاع لول هايلا هنايا توجور تشعلوها منه. تاع لول ثاني فيها من 28 حتى ل 35 دارت 140. عندنا لي شوميز هذه من 1 an حتى ل 8 ans بلوتو حتى ل 7 ans دارت 70. هايلا تجي شابه مع لي بونطالون جين فوالا تجي. وكاين هادو لي بونطالون هما هلا داروا 100,000 مارك او في اس اوريجينال. هذا دار 100,000 بونطالون. عندنا لي شوميز هكا. لي شوميز شحال فيهم لاج؟ شوميز شحال فيها لاج؟ فيها نصات كيما هذه شحال هذه. عندنا شوميز هذه اسبانيول هايلا فيها من ماشي 4 ans. هذه فيها 104 4 ans. فيها من 5 ans 6 ans حتى هذه لاج كبير 12 ans plus que 14 ans هكا à peu près 14 15. درت 100,000 هذه. وهذه درت 70. وعندنا هذه تاني تاع بولو 100,000. هذه تاني فيها لاج حتى ل 14 ans 15 ans. هذه جايه هكا تولي ليكات هنايا. عندنا هذا الموديل هذا الموتيف اللي وريته لكم دار 140,000 فيه من 8 ans حتى ل 16 ans. فيه 4 كولور من 8 ans حتى ل 16 ans. وعندنا هذا تاع شامبيون فيه من 2 ans من عامين حتى ل 16 عام. ها هو البلون. عندنا هادو داروا 65. ها لا فيه البلون فيهم حتى ل 8 ans. وعندنا قلت لك يسلمك قولي
ام انفه توجو طوب يسلمك ام انفه ميرسي. صراحة من سنين اللي الفوق تاع الشاشة والشيلات صراحتك شباب بزاف هاي الصغار. ميرسي. شكون كاسو ميرسي حبيبة. شحال اللي ميت شحال هادوك 70 هذا شحال هذا 65 هادو لي موتيف فيه هكا وهكا داير 65 هذا ثاني وريكم داير 65 هكا. عندنا هادي دارت 130000 فيها من 24 حتى ل 29 حتى ل 29 فيها هكا فيها هاك هكا وفيها هاك فيها من 24 حتى ل 29 بوغ تاع الفام تاع 100000 راه فيها من 28 حتى ل 41 واه سا ديبون لي كولور شراه باقي بصراحه فيها من كاع لي بوينتور سا ديبون لي كولور فيها البيج فيها البلو نوي فيها النوار دارت 1000 دينار هذه 100000 اورثوبيديك اسبانيول هذه فوالا هكا البلون الموكاسه تاع 100000 طيحته فيه المارون فيه البلو نوي وفيه النوار. هذا نقول لكم شراه باقي 30 باقي ال 25 باقي ال 28 31 32 هكا هم مخلطين لي بوينتور اللي باقيين داير 100000 هذا هادو لي كولور اللي راهم فيه. الله يبارك نورا يبارك في جميله لي غوب شيلات 8 6 وي ان شاء الله راه داخل الاغيفاج تاع العيد ان شاء الله. هذه وري لي تشوفي حلي لي لي بوينتور هذه باقي 36 34 30 29 27 28 30. هذه ايطالي هادو لي بخي هنايا 100000 هذوك 100000 واه هاكا تجيب الساشي تاعها مقلشينها هايلا هكا فيها البلون الغوز ما كانش هادي وري لي الغوز هاكا ماشي غوز هايلا شحال هكا هادو هادو 150 هادو البوينتور تاعي كاع 35 ما كاش 36 37 لا كملوا 36 هذوك ما بقاوش جيبو في النوار لا بغا في النوار لا محمد امين ميرسي. عندنا لي بونطالون فيات داروا 100000 وعندنا ليغينغ اش ام ثاني اون جين في الاش ام هادو هكا داروا 60 هذا الموديل دار 60000 اون جين شباب بزاف هذا صاي راه بدا يكبر. فوالا نوريلكم كي راهم مزوقين رواحهم راهم يقارعوا لكم. هاي لا غوف فوالا شابه لي كاسكيت هادو ديسپونيبل. رانا في ليزا شالام انا سالم انا جيتي روطار اليوم صاي كملت لي ما لحقوش عليا ولا عندهم كونيكسيون شويه ثقيله لي لايف ما يطلعوش ولا دخلوا غير اليوتيوب راني نحط لكم توجور لي فيديو اللي نديرهم باسكو كالي بزاف يقول لك كونيكسيون شويه عندي تما اليوتيوب يحكم خير من اللايف دي فوا راني نحط لكم في اليوتيوب ديروا اوكي ابريفو ودوك نبارطاجيه لكم دروك. بون ها ولا المحل انا هذا الرومبا تاع لي زاشالام واش راكم طالعين رايحين للمرشد على الطريق وين يفوتوا لي بيس ها ولا 51 ورومبا تاع المرشد ها ولا هنايا وراكم طالعين تما رانا بين رومبا تاع المرشد ورومبا تاع لي زاشالام نحلوا من 9:30 ل 6 تاع الحشيه. خدو جوي غير لي بافيت ما تنساوهمش كبار صغار ليسونسيال لي بافيت سي اوبليغاتوار. مرحبا بكم السلام عليكم صحه فطوركم.